Hi حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم بفيديو جديد. هيدا الفيديو بدنا نشوف شو طالبة انا من SHEIN ونفتحهم مع بعض ونشوفهم سوا. Okay، فيلا نبلش الفيديو. Okay، فهول الغراض كلهم سوا، فرح نبلش بعد فيه، بس هونيك حنبلش بأول كيس. تمام، ايه wow كثير حلوة هيدي على اللبس، بتجنن لأنه شفتها على حدا. Okay، شفتوا كيف ايدها؟ وهذا اللون بحسه كثير بيلبق لي، يعني هيك شفتوا شو بيغير؟ هيدي أول قطعة. الثاني حلوة كمان. تمام، الثاني حلوة كمان. Okay، هيدي الثاني. عم بحب البس الالوان اللي قليل البسها والما كثير، يعني ما كثير كنت البسها على طول. انا اسود ابيض اسود ابيض، مرقت فترة رمادي رمادي على طول، هيك الوان قليل كثير لحتى البسها. Okay، الثالثة حبيت. كثير حلو هاللون علي، بس بعد ال blue ما شفت شي حلو. انا ازرق ولا مرة، بلا مرة ولا مرة لابسة هيدي. شو مهضومة، هيك كيف هيدي. جبت وحدة قبل وانخزقت، رجعت هلا جبت وحدة. Okay، لانه حتشوفوا اذا بتشوفوا على ال Insta، مصورة بوحدة نفسها انا. هون بلشنا فساتين. Okay، هيدا الفستان جبته كرمال مناسبة قريبة كتير، مش لإلي، لأختي. Okay، فحبيت كتير. لاحظوا هيدا. Okay، هلا بفرجيكم اي سكربينة dress. حبيت كتير لونه بني، ولا مرة لبست. لبست زهر، لبست اسود وذهبي، لبست pink، لبست كحلي، اسود سادة. عم بتذكر شو لابسة بال Insta. Okay، هيدا هيدا ما بعرف هلا حسب ما مبين انه هو احمر، بس هو مش احمر حسب ما قدامي، غير الكاميرا قدامي ببين انه حمار على بوردو، مش احمر احمر. Okay، هيك على الحقيقة، بس على الكاميرا حسب ما انا شايفة انه مبين احمر، فحيبين لإلكم احمر اكيد. Wow wow wow، هيدا شو بحبه وشو حبيته وشو شو متحمسة اني البسه، مميز عن جد. شوفوا شوفوا الجمال، شوفوا الجمال. cut بيجي وهيدا البق وبيجي طويل للأرض. Wow عن جد هيدا أكتر شي بالطلبية حبيته، متحمسة إني ألبسه. وهيدا كتير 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 حلو كمان. هيدا جبت له سكربينة. Okay، مخمل، شوفوا شو حلو، شوفوا من ورا كيف. Okay، هيك بيجي. كمان جبت له سكربينة، وبيجي معه من نفس النوعية اللي إله كفوف لهون. Okay، ف هيك. بس هيدا كتير حبيته كمان، بس اكتر اكتر شي اللي إله بق ابيض، اللي إله وردة بيضة. هلا خليني فرجيكم السكربينات. okay هلا فرجيكم اول سكربينه. هيدي للفستان الاسود السادة. حبيت تقريبا نفس ماشي. okay هيدي للفستان السادة، مش اللي له بق ابيض، اللي له fleur ما جبت له بعد. والبني هيدي. قديش wow، قديش cute، وطلعت عليه على فكرة بتجنن. ها شوفوا نفس يعني قريب كتير، هيكو كتير قريب، فكتير حبيت كتير كتير. تمام حبايبي، ولهون بيكون خلص الفيديو. حبيت فرجيكم شو اشتريت، وبدي من الكل يكتب لي بال comment شو حابين اعمل فيديوهات جديدة، وبدي منكم كلكم تتابعوني على حساباتي الانستغرام والتيك توك. بحبكم كتير، bye bye.